كل ضرب بحاول أعطيكم فكرة وخبركم عن الضرب اللي بده يقطع معنا، بس هالضرب وبالذات حابة خليكم إياه surprise وما خبركم شي عنه. يلا وين نقعد هنا نعمل حفلة، نقعد هنا. يلا بن عمي، يلا بن عمي. آخ آخ يا ولي يا ولي يا ولي، آخ يا ولي يا يماه يا ويلي. وايش مالك يا راجل؟ نغني نغني، هاي صرك على باب محلك حد يغني لك؟ ها؟ يلا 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 ابن عمي يلا. وحده وحده هيك، هي قالوا هي قالوا هي زين زين يلا. وشالوا يا ولي. الله بخير الله. يلا دق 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 دق، يلا دق. روح روح خلاص روح. هي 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 هي. كاميرا خفية هاي تلفزيون لبنان، كاميرا. بتعيش وتاكل غيرها وصحتك بتهيني. تلبية لطلب المشاهدين اللي عم يتصلوا فينا على الليبان كول، يعني على 14 13، رح نعد لهم هالضرب.